اخوان الافاضل، اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ المهم اليوم جينا نتكلموا على واحد الموضوع. هي حنا فلاحة، كنتفلحوا بطاطا، كنتفلحوا الذرة، كنتفلحوا الزرع شويه، كنديروا بهيمات، وكنديروا حنا الحليب كندفعوه. المهم يعني حنا عايشين في الذل، الذل بالعربية التعرابت، الذل ما كنربحوا حتى حاجه، ما صبناش فين نعطيو روسنا وصافي، مال نزيدوا في حالاتنا الشغل. الحليب سيدي، والبارح قال لك الحليب نقصت منه 10 ريال. بشحال هاد 10 ايطرو؟ بشحال كندفعوه ايطرو؟ باقي بالكشكوشه ديالو سخون، يلا محلوب من البقرة، كنبيعوه ب 50 ريال. 50 ريال يعني ما سالكش فيه بصفة نهائية. وفي المجال الحضاري نص ايطرو داير 80 ريال ولا 90 ريال، وما كينقصوش ليهم داكشي باش كاين باش كيبيعوه. حنا ب 50 ريال ايطرو وهما كيبيعوا لهم ب 90 ريال، يعني شنو هو؟ ما كاينش هنا التوازن. المهم حنا ماشي سوقنا في هادشي. المشكل الاول هو هذا. المشكل الثاني بطاطا. هاد بطاطا حنا دركا كتشرجى من عندنا بدرهم الكيلو، يعني الطون ب 20000، 20000 ريال الطون هاكا. وبطاطا ديال برا جابوها شحال كتباع علينا؟ كتباع علينا ب 280 حتى 300 ريال، يعني الطون ديال النصارى كيتباع علينا ب1.5 مليون، والطون ديالنا حنا كيتباع ب1000 درهم، ب20000 ريال. واش في نظركم نتوما واش هذا دل؟ واش حقره؟ واش شنو هو هذا؟ راه كنعتبرو انا حقره ودل. يعني الا باغي الفلاح ما يبقاش خدام قولوا له يسير في حالاتك، سير يحرق ولا يمشيو يشفروا، يمشيو يكريسيو، ولا يمشيو يديروا شي خدمة اخرى، حيت هاد الطريقة راه ما خداماش. بنادم كيضرب تماره وما كيتخلصش في عرقو، راه عيب، راه حشومه هادشي. وتصور معايا بنادم كيخدم ليل ونهار والعرق ديالك ما تخلصش فيه، راه عيب هذا صح، والله الا حشومه. شتي تبقى ناعس وما تصور تا ريال، وما تاكل وتشرب وما تصور تا ريال، وراه احسن من التماره كتبان لي انا. ملي كتضرب تماره وما كتخلص راه واحد الحاجة صعيبة. كيتصور معايا اي واحد يحط راسو في هذا الموقف، تخدم وما تخلصش، التماره اللي ضربتي ما تخلصش فيها، راه حشومه والله الا حشومه. الذرة ديال برا كيجيبوا لينا ب 60 درهم الكيلو، 60 درهم الكيلو باش كنشريوها حنا. وبشحال كنبيعوها؟ كنبيعوها بجوج دراهم. كيجيبوا لينا من برا الزريعه يبيعوها لينا، وكيجيبوا من برا باش كيخدموا هما، يعني الذرة تاعنا حنا نربطوها لروسنا تحيد لينا الصهد. هادشي راه حشومه، هادشي اللي كيديروا فيه هاد المسؤولين وهاد البلاد السعيدة هادي. كنتمناو من المسؤولين يديروا لينا حل. حنا لو كان الشركات يجيو يضمنونا في الطاطا نوكلوا افريقيا كاملة، جيو ديروا contrat، ديروا معنا بجوج دراهم ونص الكيلو، داكشي اللي بغيتو تاع السلعة يخرج من في المغرب. هنا الفلاح المغربي ماشي ما كيخدمش، الفلاح المغربي محقور مهمول. الفاسفات كنشريوه ب 6600 ريال القنطار باش كيشري، l'urée 7600 ريال باش كنشريوه القنطار. ماشي حشومه هذا، ماشي دل. خاصكم تدعموا الفلاح المغربي الا باغيين يوصل. الفلاح المغربي كيخدم واعرين، الفلاح المغاربة واعرين، داكشي اللي بغيتو تاع السلعة يخرج من التراب، الذهب يجبدوه من التراب، ولكن خاص الدولة تعاون. حنا ماشي اوروبا واعرين علينا، السبليون ولا الطاليان ولا فرنسا واعرين علينا في الخدمة، نتعداهم على 3 المرات وعلى 4 المرات داكشي اللي كيخرجوه من الاسواق. ولكن خاصنا الدعم، خاص الدولة توقف معانا في الجنب، ماشي كيضحكوا علينا. راه حشومه هادشي اللي كديروا فيه. الفلاح كتبيعوا ليه بالغلا وكتشريو منه بالرخاء. تحكموا في السواق الا باغينا نخدموا وباغي البلاد تزيد قدام، ولا باغينا الشفرة الله يعطي البوها الشفرة.